السلام عليكم. ان شاء الله باذن الله غادي نحضروا الشكلاط بجولدن، كيجي غزال وكيجي رائع. فايت سبق لي حضرته معكم بهيرنيس، حتى هو كيجي زوين، ولكن حتى جولدن كيجي غزال وبطريقة سهلة مهله. ان شاء الله غنشوفوا المقادير وطريقه التحضير. عندنا هنا نص لتر ديال الحليب كما لاحظتوا في الصوره. هذا الحليب هذا عندنا كذلك جوج شاصيات ديال بودره الكاكاو. الا ما كانتش ديروا جوج معلقات كبار ديال بودره الكاكاو، ما يكونوش عامرين. صافي، هذا ما كان. عندنا كذلك بالنسبة للشكلاط عندنا 200 غرام ديال الشكلاط، 200 غرام. انا حاولت نعطيكم بالتدقيق باش كيجيكم مزيان. عندي هنا 200 غرام ديال الشكلاط، كيجي زوين وكيجي لذيذ في هاد الشوكولا. عندي كذلك هنا 4 ديال جولدن. جولدن كما كتعرفوا راه هي معروفة، 4 ديال الحبات ديال جولدن هما 4. وعندي هنا جوج معلقات كبار ديال الزبدة، اي زبدة متوفرة عندكم، وإلا كانت سونترال يكون احسن. الا كانت سونترال ديال الماكلة تكون احسن، ما كانتش متوفرة اي زبدة متوفرة عندكم يمكن لكم ديروا منها جوج معلقات كبار ديال الزبدة. بالنسبة للطريقة، طريقه سهلة مهله، وهكا كينفعنا هكا سميتو الدهن للدراري، هكا ال goûter المدرسة، بزاف ديال المسائل، دهنوا به ملوي، بغرير، كريب، اي حاجة. وهكا الا صوبتي في الدار كيعطيك كمية كبيرة لا بأس بها وكيجينا مزيان. هنا غادي ناخذ هذاك نص لتر ديال الحليب، غادي نفيضوه مزيان حتى يفيض، وغادي نجيبو وغادي نديرو الطريقة ديالنا ديال التحضير ديال الشوكولا. انا هنا من بعد ما فيضتو درتو هنا في ال hachoir، حيت انا غادي نديرو في ال hachoir، غادي نطحنو في ال hachoir. غادي وضعتو هنا في ال hachoir. من بعد ما غليتو مزيان حتى فاض، غادي نضيف جولدن، وغادي نضيف الشكلاط، وغادي نضيف الشاصيات ديال بودره الكاكاو. صافي، وغادي الزبدة غنخليها من بعد. ملي غنضيف هاد المقادير كاملة غادي نطحنهم مزيان، وغادي نعاود نردهم فوق البوطه، وغادي نبقى نخليها ناقصه عليها ونبقى مع التحريك حتى يتقال. وها نتوما معايا وغادي تشوفوا الطريقة ديال التحضير ان شاء الله باذن الله. كما لاحظتوا طحنتو هنا مزيان في ال hachoir. دابا غادي الزبدة نخليها من بعد. صافي، دابا غادي نوضعو فوق نار مهيله مع التحريك حتى يتقال ليا مزيان، وغادي نضيف له الزبدة فوق النار، ونبقى نحرك حتى تذوب ليا الزبدة. ومن بعد غادي نعاود نطحنو في ال hachoir. هانتوما لاحظتوا كما فوق البوطه على نار مهيله ضفت الزبدة حتى تذوب ليا مزيان. صافي، وغنعاود نطحنو. كذلك مزيان، نعاود نطحنو حتى يطحن مزيان صافي. وغادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا النتيجة النهائية ديال الشوكولا ديالنا. طريقه سهلة مهله وتحضير سهل، وكيجي مذاق لذيذ وبنين، يعني كيجي رائع رائع رائع. جربوه راه غتعجبكم ان شاء الله باذن الله. هو كينفع بزاف ديال الوصفات ان شاء الله، يعني يمكن لكم تذوقوا به الكيك، يعني كيصلح لجميع الاشياء صراحة الله. كما لاحظتوا كما قلت لكم دابا غادي نطحنوا مزيان صافي، وغادي نشوفوا النتيجة النهائية. هانتوما من بعد ما طحنتو هانتوما كيجي اللون رائع، كيبري وكيجي ثقيل وكيجي عاقد وكيجي زوين، ويعني جربوه عاد حكموا، كيجي زوين صراحة، كيجي لذيذ، ما غاديش تبقاو تستغناو عليه. غير يسالي غتعاودوا تصاوبوا، غير يسالي عاودوا تصاوبوا. وكيجي ما حتى المذاق ما كيجيش حلو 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 بزاف، كيجي عادي وكيجي مزيان. هذا هو القوام ديالو، نتمنى ينال اعجابكم. المهم ضفتو في هاد القريعه هادي، حيت اصلا كنت شاريه déjà، كنت شاريه فيها الشكلاط، وهذه حتى كذلك هي شريت فيها الشكلاط، يعني عطاني القريعات هادو وواحد شوية، عطاني جوج ديال هاد القريعات وواحد شوية قياس شي 4 المعلقات، يعني راه تبارك الله الخير والبركة هذا، وكيجي زوين صراحة. نتمنى la vidéo ينال اعجابكم وان شاء الله بالله، ونتمنى تجربوه وتعطيوني الاراء ديالكم في هاد الشكلاط هذا. ان شاء الله الى وصفه جديدة وفيديو جديد. خليتكم على خير باذن الله، تبقاو على خير، السلام عليكم.